geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. اتركوا السيارات هون، الحقوني. اتركني مصطفى، بعد. لك طاهر روق على لك. جثتي ما رح خليك تروح طاهر. امي بعدي هيك. مصطفى بترجاك اتركه. مراد خدوها من هون. الرجال رح يقتل المسكينة. مراد اتركني. احسن لي موت على انه اخسر ابني من تحت راس مرة. امي خلصنا. انت اللي خلصنا، ارجع. اتركني روح. جماعة مسلحين، مفكرني رح اتركك تتهور؟ هدول المسلحين راكدين ورا وحدة مسكينة. خلص اخي بكفي. قاعد هيك. الزلمة راكد ورا مرته، فهمني انت شو دخلك؟ شو خصك؟ شو دخلك؟ فهمني. حطت عينك على المخلوقة، حاطط عينك عليها، ولك حاطط عينك عليها، ولك احكي حاطط عينك على مرته للزلمة. خلاص بكفي، خلصنا اخي بكفي. لك شو صار لانسانيتكم؟ هداك الواطي رح يقتل المخلوقة. ولك يا جهنم الحمراء. طاهر طاهر وقف. يلا يلا يلا. صار لك شي؟ انت عم تتوجع كثير، خلينا نرجع. مستحيل حبيبي. يمكن اذا رجعنا بابا ما يعمل فينا شي ويسامحنا، بس خايف اذا هلا لقطونا يقتلونا. حبيب قلبي ما رح اسمح انه يصير لك اي شي، حتى لو بموت كمان. اسمع، نحن هربنا من قلعة الشرير ما هيك؟ وتعبنا لوصلنا لهون. شو نسيان انه الغابة ملعبنا؟ ما عاد فينا نرجع، اتفقنا؟ اتفقنا. يلا، نحن فريق قوي كتير، يلا ما فينا نرجع هلا. قومي يا أميرة الهنود واركضي. اركض بسرعة، اركض. نفس. جيت. خلص حبيبي، اهدى لا تخاف، اهدى، ما حدا رح يأذيك. يلا يلا امشوا من هون. استاجدي. آسفة لأني فكرتك مو بصفنا وإنك خبرت بيدات، بس هو بالأول كان لطيف مثلك. لك عن جد صعب الواحد يفهم عقل النسوان. أنا ما قلت لك ما تقارني بيني وبين عديم الشرف؟ لا تواخذني، آسفة. خلص بعدين بتعتذري، امشي اركضي.
نفس نفس. هاتي ايدك، يلا ما ضل شي، شدي حالك شوي. من هون، اركضي. نفس جيت. انتم مناح؟ ولك انت شلون بتتجرأ؟ نزل المسدس من ايدك. انت خطفت مرتي وابني مني. ما رح انزل المسدس لحتى اطلع بروحك. رجع لي مرتي وابني. ليش؟ لحتى ترجع تضربها مثل قبل؟ ما حذرت؟ لك انت شو دخلك بمرتي؟ شو دخلك اذا حبيتها ولا ضربتها؟ دخلني. انت مفكرني واحد بلا شرف وبلا اخلاق مثل جنابك لحتى اعرف انك عم تضرب مرتك وضلني ساكت؟ بتكون غلطان اذا مفكرني هيك. ماشي خلاص، انا ما عاد اضربها. خلاص نفس، تعال. يلا تعال. حكي حلو وانا صدقته. كأنك مانك شايف كل هالجيش اللي واقف قدامك يا طاهر. انت ما عندك مهرب يا بطل. استنى، صاروا 2. من يومك ما بتعرف تعد يا مراد. صاروا 3. خلونا نقول 4. يلا فيدات، خود مرتك وابنك وروح من هون. القصة مو بهالبساطة. تعال خدهم إذا رجال. سمعت اللي قالوا أخوك يا طاهر. اصحك تتهور. الكل بيعرف جناني. لا تكون غبي، هدول رح يدفنوك هون. شو يعني؟ بدك سلم مرة مسكينة هي وابنها لواحد مثل هاد عديم شرف؟ بس كرمال ما يقتلني؟ لشو عيشتي إذا بدي أكون واطي مثله؟ طاهر، أخوك حكيه مزبوط، رح يقتلوك. لا تحاولي، مستحيل خليك تروحي معه. تثقي فيني ولا لا؟ ايه بوثق. لكان قوي قلبك واعطيني الولد. خدي نفس وبعدين نطي. نفس جيت. الحقوني! بعد
اهدى حبيبي، اسمعني نيت، بدي اياك تستنى هون يا بطل. انا رح روح جيب امك واجي فورا. اوعك تتحرك من مكانك، ماشي؟ ماشي. ما بطول. أمي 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 يا الله أمي. ييت نفس. أمي يا الله أمي. استنى أمي. ماما أنت منيحة؟ ماما ردي علي. ماما ردي علي لو سمحتي وسمعيني صوتك. ماما الله يوفقك حاكيني. شايفني أنا هون. ماما ماما أنا قاعد هون. الله يوفقك حاكيني. ماما أنت عايشة؟ سمعيني صوتك. نفس. لفوا هنيك يلا. طاهر، أنا بورجيك يا طاهر، إذا ما متت رح أموتك بإيدي. نفس، ردي علي نفس لو سمحتي، بترجاك تردي علي نفس. أمي ردي علي. الله يوفقك ردي علي. ماما نفس، الحمد والشكر لك يا ربي.
الحمد والشكر لك يا الله. يا سلام، امي طلعت لساتها عايشة. ايه عايشة يا بطل، عايشة. انبسط يا بطل، امك عايشة. يا سلام، امي عايشة. ييت ييت، هنيك، الحقوني. وقفوا وقفوا هون، وقفوا وقفوا، تعاون. ييت، Dağların dumanlı hiç geçitmez. نفس. Dağlar olur da geriye vermez. Nefesim يلا انت وياه. olur, yansın وين راح واحكي؟ anlat. انا رح لاقي له طاهر، وعلى ايدي رح يموت. انت ما فيك تلمس شعره من راس اخي قبل ما تقتلني الي بالاول. ليش لا بقتلك؟ مو صعب بنوم، بس لاقي اخوك رح اقتلك انت وياه. جرب المس شعره من راسه، وقت رح اقتلك بايدي واعملك اكل لسمك البحر، عم تفهم؟ انت تماما مثل السمك تبعكن صغير وتافه. ما يغرك انه السمك تبعنا حجمه صغير بس فعله كبير يا فيدات، وبيعرف الناس اللي بتكرهه منيح. ولعلمك بناكل سمك قرش على الفطور وكتير بنعشق لحمه. لا بعد. دوروا عليهم. بعد هيك. يلا. مراد، كأنه عم نفكر بذات الشيء أنا وياك؟ إيه طبعا، مثل كل مرة أخي. أصلا لو ما كنا عم نفكر بذات الشيء كنت وقتها بتفاجأ. تعال يلا. شو جاهز؟ اركض. سك. والله ما انكم سهلين، هو انا اللي كنت مفكركم ما بتنفعوا لشيء. الحمد لله. يلا خلينا نمشي. خلونا نركض ونحرك دمنا. يلا. طلعوا، هذا مو بطيء؟
هذا البوت تبعيد. روحوا من هذيك الجهة، يلا اركضوا. آخ يا راسي دخيلك يا ربي، ما عم بيطيب بنوب. بنت الشوارع بدها تموت أولادي وتحرمني منهم يا ربي. مصطفى ما عم بيرد عليكي؟ لا ما عم يرد. طبعا شلون بده يرد؟ بس فهميني شلون؟ ما هو راكد وراها وحامل روحه على كفه. مرت عمي بترجاكي اهدي ولا تزوديها علينا، من غير شي انا قلبي رح يوقف. يا ربي دخيل. انت مو فارقه معك، هدول اللي راح ينقتلوا هن اولادي، انا ما بيهمك. اذا هنن ولادك فابنك مصطفى بيكون جوزي واخواته اخواتي. ولك مجنونه شو عم تعملي؟ استني رايحه ادور عليهم. آسيا وقفي شوي، لك انت جنيتي ولا شو يا بنت؟ وقفي آسيا، اوعك تطلعي. مستحيل لازم روح. آسيا آسيا وقفي يا بنت. تعي، انا لو عرفانتك هيك ما فيكي عقل ما كنت جوزتك لابني. لك وقفي يا مجنونه. نوران، روحي اقطفي شوية بصل من الأرض ورجعي ساعديني. ادريس تعال هون. ادريس تعال شوف. شوفي، طاهر، شو صاير معك؟ لا تخاف ما في شيء. شلون ما في شيء؟ قل لي شو في؟ لك يا زلمه طلعت بتسأل أكثر من مرتك. بالأول عزمنا ندخل لجوا وجيب لنا ثياب ناشفة لأنه بردانين. ماشي استعجل. فورا. نوران جيبي بطانيات من جوا، حيموتوا من البرد. روحي. يلا يا بطل فوت الدفة. طاهر فهمني، خير شو صاير معكم؟ اوهو شو عمي كأنه إدريس عداك. طمنيني انت منيحة؟ ايه دفع حبيبي. دخيل عينك يا نوران، عطيهم ثياب ناشفة. ايه تعالوا معي يلا. قل لي يا طاهر المجنون، بشو مرت حالك؟ بلا هالأسئلة، شو رأيك؟ طيب ما راح اسأل، بس لا تنسى انه هالبنت مرتبطة بشخص تاني. حط هالحكي ببالك. عمي داوود انت رح تعمل معي هالمعروف ولا لا؟ شوف ابني، شو ما كان اللازم انا راح اعمله، بس خلي ببالك هالقصة ما عجبتني بنوب. ايه اللي بقولك كتير، صرتي مثل نسوان ضيعتنا. خليك متدفي حبيبي، خدي جربي له هدول، شوفي إذا رح يجوا على مقاسه. تعال لبسك.
نحلة ثيابنا هيك ماما؟ قول شكرا للخالة. شكرا لك خالة. تكرم عيونك يا روحي، انت كتير حلو ما شاء الله. قلي قديش عمرك؟ 7. معناتها انت من عمر ابني. يا ريت لو كان هون كنتوا لعبتوا سوا، بس هو بالمدرسة. انت ما بتروح على المدرسة؟ أنا ما رحت أبدا. ما رحت ابدا؟ اللي بعمرك لازم يروحوا. نحن رح نطلع نشوف طاهر. حبيبي غطي راسك. تعال. أنا آسف ماما، عشو يا عمري؟ لأنه قلت لها ما رحت على المدرسة أبدا. أبوك مانو هون ومانا مشكلة إذا بتقول هذا الكلام. يعني صار فيني أروح على المدرسة مدام أبي مانو معنا؟ يمكن. طيب منضل عايشين هون وأنا بروح على مدرسة ابنه. يا عمري نحن ما فينا نضل هون. لأنه بابا رح يضل لاحقنا، ما هيك؟ إذا هو ما تركنا بحالنا نحن رح نلاقي طريقة نهرب منه. مين بيركض أسرع؟ الغزالة اللي بتحب الشمس والديب الأزرق، وبيسبقوا الكل. نحن الاثنين ثنائي ما بينهزم شو ما صار. مزبوط اللي قلته؟ وعمو طاهر ماما. شو بو عمو طاهر؟ أنا وأنت وماما فريق قوي كتير وما حدا بيقدر يغلبنا لو شو ما صار. لكان جهزي حالك يا كابتن. أنا رح كون الكابتن بالفريق؟ كيف لكان؟ أنت كابتن فريقنا. لوين رح نروح هلا؟ رح ناخد الكابتن ليركب التراكتور الكبير. أنا جاهز. يلا. أوب. يلا. أختي نوران، لو سمحتي أعطينا هالشال اللي على كتافك. إيه ها، وهلأ صرتي كأنك عروس ورايحة على بيتها. ما لازم حدا يشوفك، أكيد رجال ولفيدات عم يدوروا علينا. امشي عمي داوود. خاطركن. ولك حمل ابني بحضنه ونطوا وياهن على البحر ايشن، مسك ايده لمرتي ونطوا، ولك هي مرتي انا. فيدات روق شوي، طول بالك. كيف بدك يعني روق ايشن؟ لا عاد تقلي لي روق بالمره. ولك هذا الواطي خطف مرتي وابني من نص بيتي وسحبهم من مدينتي وجابهم على هي البلد اللي من اولها لاخرها بحر. لك هو كان بده يقتلهم، فهميني؟ هدول عائلتي يا ايشن، فهمت شو عم قول؟ تعال لعندي. أنا كم مرة قلت لكم اشحنوا هالموبايل، ليش ما بتشحنوه؟ فرقوا، يلا روحوا دوروا عليه بسرعة ببيته وبكل الضيعة كمان، وابعتوا حدا على المستشفى، وكمان خبروا جماعة الكراجات يفتحوا عيونهم منيح. يلا روحوا، روحوا من وشي. وانت انقلع يلا. إن الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق لك أخ منك فيدات، أنا شو بدي أسوي معك؟ بهار لو سمحتي بعتي لي ورا قدرة بيك وجيبي لي العقود يلي عملناها مع عائلة كاليلي. يسلموا. لنشوف قديش رح يجينا وجع راس من ورا هالعائلة. كل المصايب على راس إيشن، بس رح حلها. تفضل فوتوا. تفضلي يا خانم. شكرا إلك. تفضل.
قالي لي للرمال بدي أعرف كل شي عنهم، عن أملاكهم، رصيدهم بالبنك، إذا أخذين قروض، وعلاقاتهم بالشغل، حتى عن حياتهم الشخصية، وشو هي نقاط ضعفهم. فيك تساعدني بهالخصوص؟ طبعا إيشن خانم. شكرا قدرة بيك. لحظة لو سمحت. تفضلي. بدي أكتر شي تركز لي على مصطفى كليلي، هو أهم شخص. ولا يهمك. لك شفتوا كيف خلصنا من كل هالرجال؟ خلصنا منه. انت ما شفت جوزك كيف مصروع؟ لو لقط اخوكم كان حط رصاصة براسه. نحن واللي بنعرف المنطقة مثل كف ايدنا ما قدرنا نلاقي طاهر، هن كيف رح يلاقوه؟ ما رح يصير له شيء، طاهر بيعرف شو يعمل، ما تخاف عليه ابدا. اسمع، هداك المجنون ما رح يسكت اذا مرته وابنه ما رجعوا له. انتو ما حدا منكم في مخ، اذا اخوكم طاهر مجنون انتو شو؟ دمنا فاير. الله يلعنك انت وياه. روح من وشي. آسية؟ مصطفى؟ يا ويلي يا آسية يا ويلي. ليش يا مصطفى ليش؟ سلمون عمي داوود. انت لا شفتنا ولا سمعت عنا ماشي؟ مثل ما بدك يا ابني، بس أنا قلبي مو مرتاح، خلي هالشي ببالك. ايه يلا خلينا ننزل. بالسلامة عمي. شكرا. يلا امشي. حطنا بشي باص لنمشي، حاجة تورط كل الناس معنا. انت مفكرة فيدات رح يترك الكرجات فاضية؟ انت كمان رح تنأذى طاهر، ما رح يتركك بحالك. انت ما حدا طلب رأيك لحتى تحكي. هلأ خلينا نفوت ونطمن على ايدك.
العاب حبيبي. الوضع سيء؟ كتير ورمانين ومقيحين. ما عم يوجعوكي؟ أنا متعودة. يلا يا كابتن فريقنا البطل، روح العب جوا. هو قد ايه فيك تستحملي؟ نفس نفس. شو بكي؟ هون ماني موجوعة. بس وضعك سيء ولازم يشوفك دكتور. الدكتور بلا، الله يخليكم. هو بيلاقينا فورا، صدقوني. ما فيني روح على الدكتور. طاهر اتركنا نهرب، بترجاك. ما رح تروحوا لأي مكان. خلص أنا رح لاقي حل، راجع ما بطول. عالضيعة يما عالضيعة، وديني وبلا هالبيعة. عالضيعة يما عالضيعة، وديني وبلا. جينا نبيع كبوش التوت، ضيعنا القلب يا شماتة شباب الضيعة. عالضيعة يما عالضيعة، مين بدنا نحكي قصتنا، يا مصيبتنا نجيب. ويا جرستنا. هالشاب السبب هدول وعي ابني ومرتي. بيع قلبه 12 بيعة. هالشاب السبب لوعتنا، بيع قلبه 12 بيعة. وعالضيعة يما. يعطيك العافية يا خانم. مين انتو؟ بعدوا عني، لك اتركوني. اتركوا مرتي انت وياه، عملكم اتركوها. ادريس، بصراحة أنا بتشكرك من قلبي على الغسيلات يا خانم، عذبتي حالك معنا. يا أهلين. اللي يا شاطر، ابني ومرتي وينهم؟ خبرني، قول وينهم، احكي. السلام عليكم مرجاني. وعليكم السلام. خير؟ بس انت يلي جاي لعنا، انت اللي لازم تقول. ايه أنا بدي أطلب طلب. شو هو؟ بدي أختك نظر. نظر؟ يعني معقول بدك اختي؟ أنا حابة ساويكي كنتي وجوزك لابني طاهر. شو بتقولي؟ بصراحة أهلي قادرة خالة سنية. يعني امبارح خالة سنية اجت لعنا كرمال حدا تاني، وهلأ عم تقلي بدك نظر. مرجاني شو عم تقولي؟ ما فهمت. أنا بدي ممرضة بسرعة. نظر بالبيت؟ إذا بالبيت فوتي اندهيلها. لازمك ممرضة؟ إيه. فكرت شي تاني. حفوت معناها نادي لأختي نظر.
بدي أعذبك. لك إن شاء الله أمي ما تكون حكت وأملت البنت بشي. خير بس ما تكون شي وحدة من البنات كسرت راس مراد. ايه نزار، وعم يبكي لأنه مو أنت اللي كسرتي له إياه. قل له ما يبكي، أنا بكسر له إياه. يلا حضري حالك وتعالي. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.